normalement. Ça y est, بدأ يعمل في l'enregistrement. باهي. قلنا دونك اليوم باش نحكيو على les conteneurs HTML. Donc قلنا علاش نستعملوهم les conteneurs HTML, c'est pour organiser le contenu d'une page web HTML. باهي. Donc علاش مثلا on organise ساعات مثلا parfois يبدا عندنا une page web نحبها مقسمه en des éléments. كل élément يبدا arrière plan spécial, كتيبه spécial, etc. Donc على هذيك نستعملوا les conteneurs HTML. عندنا deux types de conteneurs. واحد نسميهم les balises génériques, les autres نسميهم des balises والا des balises sémantiques. باش نبداو نتعرفوا على les balises génériques. Donc les balises génériques اللي هو l'élément div. L'élément div qui signifie une division du document. J'ai le document, on casse en des éléments, d'accord, en des divisions. C'est un conteneur générique qui permet d'organiser le contenu sans représenter rien de particulier. C'est-à-dire, معناها في الباج نتاعنا ما عندنا حتى شيء de particulier. Donc, أنا قسمت الباج نتاعي en des éléments afin de grouper d'autres éléments pour leur appliquer un style. Donc انا نجي الديف هذيا دونك نعطيها ستيل نتاعها. نجيو مثلا نعملو ان اكزامبل فيجوال ستوديو كود. new file. Example. HTML. Donc عندي page نتاعي هي HTML. head body في وسط البادي مثلا شنو عندي باراجراف الاولى P مثلا دونك شنو نكتب فيها c'est le premier paragraphe. Donc, عندي un autre paragraphe. Deuxième paragraphe, par exemple. عندي un autre paragraphe. C'est le troisième paragraphe, par exemple. ليه هكذا باراجراف؟ دونك كي نسجل خدمتي ونجي نحلها في الباج ويب نتاعي دونك نلقى هذوما لي باراجراف نتاعي. انا نحب مثلا لي باراجراف هذوما نحب نعمل هذوما زوز مع بعضهم نحب نعمل لهم اريير بلان روج وهذه وحدها سي ان اوتر اليمون نحب نعمل لها اريير بلان فير مثلا داكوغ ونحب هذوما سنتر. دونك شنو نجي نعمل عندي الزوز هذوما باش نطبق عليهم نفس القاعده نفس الستيل احنا نقولوا سي اس اس وعندي هذه معناها سي ان اوتر ستيل. شنو نولي نعمل نولي هذه نحطها في ديف هذه نحطها في ديف وحدها وهذه دونك نحطها في ديف وحدها. دونك شنو جيت عملت لي باراجراف هذوما زوز حطيتهم في ديف وحدهم وهذم حطيتهم في ديف وحدهم. شنو نجي نعمل الديف هذيا انا نحب هذيما الكولور نتاعهم روج مثلا بار اكزامبل. دونك شنو نجي نعمل
نجي هنا نحل في الهيد ستيل، دونك باش نستعمل ستيل امبريكي في الهيد ستيل. باهي كيفاش نقولوا الديف هذيا؟ لازمني نعطيها ان اي دي والا كلاس هكا، ولا اي دي ايكال مثلا باش نعطيها ان اي دي، انا نعطيها ديف 1. باهي ديف اي دي ايكال ديف 1، وهذيا مثلا باش نعطيها اي دي ايكال ديف 2. باهي هوني قسمت، كي نجي نعمل افيشاج كيما هكا حتى شي لا باش يتبدل يقعد كيما هو، دونك على ذاك يقولك ما يبدل حتى شي الديف. اما شنو انا كيف نجي لهنا نقولو دياز ديف 1 دياز ديف 1 مثلا شنو باش نقولها color دو بوان ريد ونسجل خدمتي. دونك نجي لهنا نعمل افيشاج، شنو جاي اللي في ديف 1 الكل عمل لهم color ريد. ريتا فهمتوا توا؟ باش ما نقعدش انا نعاود الخدمه في بي 1 و بي 2 هذوما لي باراغراف الكل. باهي مدام مثلا نحب نقول لها تكست لاين دو بوان سنتر، نعمل انرجستري، نجي لنا نعمل اكتواليزي. دونك فواسي او كديف الكلها ولات سنتر. باهي ديف 2 مثلا نجي لهنا دياز ديف 2 دونك دياز ديف 2. دونك شنو باش نقولو مثلا شنو خدمنا احنا مثلا اكزامبل مثلا نعملو لها بوردر ايجال 2 بيكسل مثلا سوليد اكزامبل كيما اللي خدمنا، ونعطيوها كولور مثلا بوردور نتاعها 2 بيكسل سوليد دياز E1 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 اكزامبل داكوغ سي. دونك بعد البوردر نعملو 2 بوان مش ايجال. نسجل خدمتي. دونك شنو جا عمل هو؟ نجي نشوف الريزولتا. دونك جا الديف 2 عمل لها دونك بوردور وعطاها الكولور هذيا. باهي نفرض انا عندي في وسط الديف 2 عندي ان اوتر باراغراف بي سالو، نسجل خدمتي. دونك نلقاه سالو دخلت في وسط البوردور. نفرض في وسط الديف عندي ان اوتر باراغراف مثلا نكتب بي بونجور، نسجل خدمتي. دونك هي باش تطبق القاعده نتاع الديف 1 باش تجي سونطري باش تجي ريد داكوغ. دونك كي نعمل انرجستري دونك نجي نشوف بونجور هاكا طلعت داكوغ. دونك هذه قيمه الديف. عندي بليزيور اليمون نحب نحطهم باش نطبق، نحب نحطهم مع بعضهم باش نطبق عليهم نفس الستيل نحطهم في ديف. باهي مدام الديف نعم. اما هذوك ما يتعاملوا في السياسات شنو ما هذوك انت قاعد تعمل فيهم؟ اي ها في السياسات، ها في السياسات هاني في وسط ستيل، في وسط الباليز ستيل. ايه ما في فاز اخرى. قلنا السياسات نجمو نطبقوه يا اما باليز ديريكتومون يا اما نحطوه في الهيد اللي هذا يتسمى سي اس اس معناه في وسط الدوكيمون اتش تي ام ال، يا اما سي اس اس اكسترن. قلنا فما 3 فاسون. مدام يعني باش نستعملوه مدام. نعم شكون باش نستعملوه في وسط الهاشتاج؟ انا راني اي رانيا تفضل. باش نستعملوه في وسط الهاشتاج نستعملوا ولا باليس ستيل؟ اي في وسط الهيد كيما انا خادمه تو.
Ben, هذيا الديف donc c'est pour regrouper un ensemble d'éléments. Ben, نكملوا donc كورنا. L'élément HTML span. L'élément HTML span est un conteneur générique en ligne pour les contenus phrasés. Il ne représente rien de particulier qui m'indique. Il peut être utilisé pour regrouper des éléments afin de mettre la mise en forme. ساعات أنا نجي في وسط الباراجراف هذيا مثلا كلمة لو بروميي نحبها عندها كتيبة أخرى سبيسيال مثلا سبان دونك نحطها في وسط سبان ديجا احنا خدمنا بها قبل سبان دونك نجي مثلا كلمة هذه برك دونك في وسط فخاز عندي كلمة نحبها سبيسيال دونك كي نعمل انرجستري وهنا نجي نشوف نلقاها دونك نجي نشوف كلمة بروميي ما تبدل فيها حتى شيء ما عمل لها حتى شيء سبان اما انا مثلا كي نعطي السبان هذه نعطيها اي دي مثلا نعطيها اي دي ايجال سبان ولا اس بي بار اكزومبل اس بي ونسجل خدمتي دونك ونجي لهنا في وسط ستيل في وسط لاباليز ستيل شنو نجي نعمل دياز اس بي ونبدل مثلا الكولور نتاعها color ولا background color دو بوان مثلا نحط له هذا بلو فيولي مثلا ونسجل خدمتي دونك نجي نشوف شنو عطاني دونك ريتو هذيا عمل لها باك هي بركه داكوغ ريتو اي مدام حسيتكم رقدتوا دونك هاني توا رديتها يلو مثلا واضحه فهمتوا تاع القيمه نتاع الديف والسبان شنو نعملوا بيهم باهي هذايا دونك le premier type de balise اللي هما نسميهم les balises génériques فما un autre type de balise اللي هما نسميهم les balises sémantiques les balises sémantiques شنو معناها les balises معناها كي العاده انت كي تكتبهم هما ما فما يوريو حتى شيء ما يبدلوا شيء اما علاش نستعملوهم دونك في العاده نستعملوا هذوما لي باليز سيمانتيك باش نعملوا لا ميز ان فورم دو لا ميز ان باج pour faire donc la mise en page نتاع الباج نتاعنا elles servent seulement donc à définir les différentes parties d'une page web elles peuvent être imbriquées les unes dans les autres donc عندنا اول باليز سيمانتيك دونك ديما نشوفوها اللي هي الهيدر كل باج ويب عندها لونتيت نتاعها من الفوق مثلا نحطوا فيها التيتر ولا نحطوا فيها حاجه دونك هذيك نسميوها الهيدر ثاني دونك او عكس الهيدر اللي هي البيي دو لا باج سي لا باليز فوتر باهي عندنا دوطخ باليز مثلا السكشن مثلا عندنا دي زيليمون نجم نحطهم فرد سكشن دونك نعملوهم في سكشن عندنا نوتخ تيب اللي هي ارتيكل دو كومبوزيسيون يعني ساعات انا في وسط السكشن ولا في وسط الباج نتاعي عندي كلكوز ارتيكل دونك كل ارتيكل نخدمو وحده شنو عندي اخر عندي الناف مثلا اون جينيرال لي ليان دو نافيغاسيون مو احنا كل سيت ويب تلقى فيه دي ليان يهزوا لي باج الكل واحد يهز الباج الاولى الاخر يهز الباج الثانيه الاخر يهز الباج الثالثه كي المنيو نتوما هكا كي خدمتو في البروجي هذوك اون جينيرال لي ليان نخدموهم في وسط لا باليز سيمانتيك ناف والسايد دونك السايد ساعات تلقى في السيت ويب دي زيليمون اللي هما مثلا بوبليسيتي والا حاجه دونك هذوك نحطوهم في اليمون اسمه السايد باهي احنا تو كي نجوا للباج نتاعنا ونكتبوا هيتر وسكشن وفوتر وكل ما يتبدل حتى شيء ما عندها حتى قيمه اما وقتاش تظهر قيمتها كي نجيو نبدلوا ستيل نتاعها سي اس اس كيما ليكزامبل اللي خدمناه الجمعه اللي فاتت دونك الجمعه اللي فاتت خدمنا في تي دي 4 احنا ولا 5 تي دي 5 تي دي 4 اي
سينو مدام هم هذوك الكل صحيح معناها مقسمين اما باش يعطيو نفس الريزلتا معناتها دونك يبدلوا شيء. هما ما يبدلوا شيء، اما اون جينيرال كي نخدموا باج ويب نتاعنا نخدموها بالفاسون هذه. مادام تي بي زيرو راهي خدمنا اي تي بي زيرو مش تي بي زيرو وي. هذا اللي يصلحوا فيه تي بي زيرو، هذا تي دي 4 مثل اللي قبله. تي دي 4 ديجا قدمناها احنا، دونك تي بي زيرو خدمناه. Donc j'ai le TP0, donc شنو قال لنا هذا l'entête de la page. Donc هذايا donc c'est le نسميوه header. d'accord. هو ديجا قسمها لنا الباج كيما هكا، قال لنا هذايا الهيدر وهذايا donc section. donc هذايا section وفي وسطها donc section عمل donc des articles وهذايا الفوتر. d'accord. واضحة. دونك دونك هذايا دونك الهيدر وهذايا دونك كل إليمون. خدمتوه انتم الاكزرسيس؟ باهي تري بيان. باهي لحظة بركة. دونك هذايا الكود نتاعو هنا index.html ouvrir باش نحلو بالنوت باد. باهي شنو جينا عملنا؟ دونك عملنا ان هيدر. هو ديجا طلب منا باش نصنعو الهيدر. دونك عملنا دونك عمل ان ديفيزيون. بعد في وسط عمل ناف شنو حطينا فيها دونك لي منيو هذوما. ريت هذوما سو سون دي ليان، كل ليان يهزك الباج. داكور. en général la balise nav نحطو فيها دونك لي ليان تاعي. وبعد دونك عندي section في وسط كل section حطيت انا ارتيكل. دونك وبعديك في الاخر بكل عندي الفوتر. بنفرض انا الفوتر كنترول اكس باش نحيه. دونك هاني نحيتو الفوتر. كي نجي نشوف دونك كي نجي نعمل اكتواليزي دونك هكا الفوتر تنحات. دونك الفوتر شنو فيها؟ هي كنترول اس. كي نجي نعمل فوتر دونك الفوتر هي فيها 2020 هذايا الفوتر. باهي نفرض انا الفوتر هذايا دونك هاو الفوتر عندي باش نقصو ونجي باش نحطو هنا الفوق فوق الهيدر هنا دوما يبدا البادي. حسب رايكم وين يمشي ظاهرهولي؟ الفوق بالكل. باهي نعمل انريجستري ونجي نعمل اكتواليزي هنا. دونك ظهرولي الفوق بكل. داكوغ. هو مش اوتوماتيكمون دونك يحطو ان بيي دو لا باج، اما هاكا دونك اما انت لازمك تحطو في الخدمه نتاعك ان بيي دو لا باج. باهي واضحه مدام؟ نعم. بلي مازلت هاك مادام مازلت غاديك في الفازه الفوق تاع اللينك كريت تنجم تاع الفوق. اي هذايا مادام علاش ما حطيتيش التيب؟ خاطر كي عملت كيف كنت ما جاتنيش الا ما حطيت تيب سي اس. اي تنجم تحط تيب. هي التيب ماهيش ليا اوبليغاتو، ماهوش اتريبيو اوبليغاتوار. اما دام كي انا عملت كيفك انت ما جاتنيش خاطر يعني ما جانيش شيء، تجيني ورقه فارغه يعني. انا هاني مانيش عاملتها وجاتني. تلقاك مسكره الباليز بالغلط ولا حاجه. باش شكون عنده كيستيون على الاكزرسيس هذا؟ فما سي بون جيست الفرق بيناتهم وكهو. انا ما نجمش نخدم. عرفتوا دونك الفرق ما بين الهيدر والفوتر ايتو؟ سي بون. والديف والسبان مادام انا في حاجه ما فهمتهمش. شنو؟ كي انت قلت لنا اسباس انتر لي زيليمون دو لا غري، استعملت انت غري دو تمبليت ولا شنو كاع هذيك مادام الغري هي ماهيش موجوده في الواحد هذاك. دونك توا نقراو عليها دونك الغري ونتعلموها كيفاش نخدموا بها.
داكوغ. فما شكون عنده كيستيون على الاكزرسيس هذا قبل ما نتعداو؟ مادام انا مادام قلت لك الاكزرسيس عملته ما جانيش كيف كنتي بالضبط. باهي دونك نحلو تحل لنا مع تعمل بارتاج معنا ونصلحوا مع بعضنا. باهي بارتاجي معنا ورينا كيفاش تسلك. مادام مش لازم تسمحي ساعة بارتاجات.